سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ جيت بغيت نعطي واحد الشهاده، شهادة حق في هاد جوج ديال المنتجات، بالنسبة للجيل ديال البيشوفيت وبالنسبة للجيل ديال الفلفل. انا كان عندي البنات مشكل، عندي مشكل في ركبتي، كانت كتبقى تطرطق ليا وكتنفخ ليا رجليا من التحت، الساق ديالي كيتنفخ ليا من التحت. جربت هاد جوج ديال les produits، صراحة لقيت عليهم واحد النتيجة رائعة. كندهن هذا هو الاول، من بعد كندير جيل الفلفل. بحال كنت كنكذب الصراحة، ما بقاش عندي داك المشكل. وبالنسبة لهاد جيل ديال البيشوفيت حتى هوايا كان عندي مشكل ديال عنقي، دائما كنوض بعنقي ملوي، ما كنقدرش نحركو مزيان. وليت كندهنو، لقيت واحد الراحة من ما نقولش لكم، واحد الراحة ما عمري حلمت بها. البنات كنصحكم بهم، يعني اللي عنده هاد المشاكل تاع الروماتيزم، التواء المفاصل، العصب عنده كيتلوى ليه، كنصحوا بهاد les produits بجوج راه خطيرين.